شكون هو أندرو تايت؟ واش سلم ولا غير كيكذب؟ وعلاش كيهاجموه الغرب؟ أندرو تايت تزاد في 14 ديسمبر عام 1986 في مدينة واشنطن. الأب ديالو كان محترف في الشطرنج. أندرو تايت كان مولوع بالملاكمة، واخا كان عزيز عليه شويه الشطرنج ولكن الملاكمة أكثر، وكان تدرب وخاض نزالات وتم تصنيفه سنة 2008 كسادس أفضل ملاكم في الوزن الخفيف. ولكن هو ما بغاش هذا المركز، بغى شي مركز يكون مشرف أكثر، وخدم على راسو في النزالات وحتى وصل المركز الأول في الوزن الخفيف. دابا عرفنا شكون هو أندرو تايت. دابا أجي نجاوبو أندرو تايت واش سلم ولا غير كيكذب. باش نعرفوا واحد الحاجة واللي هي أن أندرو تايت أكثر واحد مشهور في العالم. فاش خرج من الحبس في 1 أبريل هذا العام لاح واحد البوست واللي قال فيه: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك فينكرون وينكر الله والله خير الماكرين. حيت كاين بعض المشاهير اللي كيعلنوا الإسلام ديالهم غير على ود الشهرة وبغاو غير الشهرة. ولكن كاينه واحد القولة أخرى واللي كتقول الشخص إلا هاجموه الغرب فراه ما تيكذبش. حيت فاش علن أندرو تايت الإسلام ديالو ورفض المثلية هاجموه الغرب، وهذا كيدل على أن الإسلام ديالو حقيقي. والله أعلم. ولكن ملي هو نطق الشهادة فهذا راه كيعني أنه ولا من الإخوان ديالنا ومن المسلمين. أصلا ندعيو ليه بالهداية والإيمان. هنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش لايك ومتابعة وبارطاجي الفيديو.